خوتي السلام عليكم، كما العادة راكم عارفين معكم خوكم عزيز الفوزي. سمعوا ولاد الجريمة، بنات الجريمة، ديما مابوني. سمع خوكم فوزي، دخل تابونا بلا ما تنساو. تغيميسا غمسو غمسو غمسة commentaire الزوله القبيح، حنا ما عندناش المشكل باش تجي مع تلقوا راسكم من الفراجه. خوكم بوزي ها هو جا. قبل ما نبدا الفيديو ديما كنقولها لكم، اللي مريض دعيو معاه الله يشافيه، واللي في الحبس دعيو معاه الله يفرج عليه ويطلق الله سراحو. ونبداو القصة ديالنا خوتي. هذه قصة تا هي فريدة من نوعها، وقصة قديمة وقعت واحد الصديق ديالي. هاد البارح تلاقيتو مسكين وعاود علي، قال لي كيفاش اخي عزه واحد القويصه ديالي، عاود عليا. قلت له شنو نسميك؟ قال لي بلاش اخي عز بلا ما تسميني، فراه داكشي ديال الاسماء كتولي كتعرف على حساب العائلات، هادي كي كان فلان كي كان ما جاياش، خصوصا بلا كيدير وليداتهم، كيدير وليداتهم كتجي ديك اللعبة ديال ناقصه مع الوليدات، مع النساء، مع العائلة، مع الحباب. داكشي كان عقل الصغر، اما ملي كيكبر بنادم كيسالم داكشي. المهم ما عليناش، نبداو قويصه الله والنبي رسول الله. واحد الشخص صاحبي صديقي والثانويات، الطفولة دوزنا وياه الخير، السرقة، الحبس، دوزنا كلشي. المهم دابا دار وليداتو مسكين، ساهل هذا ولا كيخدم في الحلال يا رسول الله. باش بنادم يعرف الطريق ديال الحرام راه ما عمرها كتخرج ولا كتسلك. دير قولة الله اكبر كبيرة مسكين ربي يساوي كثير وهذا على حسب لا الاذان. قال لي واحد المرة اخي عز اللي خرج من دارنا، هو كان سران، اللي خرج من دارنا طلعت في الطوبيس، طلع la ville كيدور هو ود الجريمة ديالو ود مونتيف، حيت شحال ما كانش كيمشي واحد بوحدو، راه صعيب يمشي واحد بوحدو يدي يسرق ولا هذا. واحد تزرمت شحال هادي، واحد كيكالي، واحد كيشري يديه في الجيب كيجبد البسطام ولا الفلوس ولا اللي كان. ما علينا. قال لي خاي عزيز دبرنا انا ود الجريمة ديالي، قال لي بشي 1,800,000، 1,160,000. قال لي سرقت معاه. شنو هي سرقت معاه؟ فرقت معاه، واخدا ال paye ديالو. قال لي انا خديت ال paye ديالي. قال لي ودزت اخاي عزيز جبت جوج قراعي صدام، 2 يترو، يترو ونص في يترو ونص، هي 3 يترو. قلت الطويكسي حطتني اخاي عزيز في الحومه، ترك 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 ترك. كيتلاقى واحد الدري ود حومته صاحبو، تلاقاه جالسين جوج الناس، هو بحال دابا شافهم مبغاش يهضر معاهم، مسكين كيمشي كيبغي يجلس يشرب بوحدو، كيبغي كي خاطي سيلمي، هي خاطر تعديتي عليه ما كيتفكش مع بنادم. المهم ما علينا. شافوا واحد قال له فينا فلان جا الاخر دور وجه، فيه ولا قال ولا جا سلم عليهم عادي، سلم عليهم قال له فيه راك عارف، قال له واحد جوج قرعات غنمشي نشربهم اخاي وكذا وهذا. قال له على اخر عاد خرج من الحبس، عاد خرج من قال له واش ما تسكرناش وراك عارف حنا عاد خارجين حقا مقوده علينا. الاخر خصام ما ضربش فيها تماره، راك ما عارفين كيمشي كيدور كيسرق كيجي كيخسرها في الشراب وهادي وهادي. انا ماشي مشكل. هو دار واحد الكرام قال لي زدت خديت 6 القرعات ديال يطرو، هي ولات 9 يطرو ديال الروج. قال لي وخديت بوكيات الكار وقطيعة وكذا داكشي راك عارف. قال لي كويس كروطات العيبات. الاخر عنده الموتور، داك اللي قال واش ما تسكرنا ما والو، عنده الموتور. فين نمشيو؟ خرجوا للخلا. قال لي مشينا للخلا. قال لي جلسنا اخي عزيز شفنا ديك اللعيبات. قال لي بقينا طرا طرا طرا. قلت له غير انت وياه. قال لي انا وياه اخي عزيز راس راس. قال لي كنتعاودوا عندي عندك عندي عندك. وهو هاد الدري هاد الزلام فايت له وقع المشكل مع خو داك خونا، خو هذاك اللي غادي معاه في الموتور. كيديروا الحسابات، حيت الحسابات راهم صعابين. كدير مع بنادم الكارثة وتمشي تجلس معاه، ولا كدابز مع خوك وتمشي تجلس معاه، راه ما جاياش. تما بنادم كيوقع في الوعر، كيدبر على راسو في الكارثة بنادم. المهم يعني قال لي خاي شربنا شي 6 د القرعات، قال لي بقاو داك جوج صدادم، قال لي مع بدا كيبلك بقى كيهضر بزاف وهادي، قال له يلاه طلعوا بحالنا. داك الزرام قال له الاخر، قال له طلعوا بحالاتنا. فعلا ركبوا على الموتور. قال لي خاي عزيز، قال لي ركبنا على الموتور، قال لك هو غادي مكسيري، قال لي شي 150 في الساعة ولا اكثر اخاي عزيز. مع الاخر عنده ديطي. قال لي شنو كيقول له الاخر اللي راكب موراه، اللي شرا الشراب وداك الشيء، كيقول له غير بشوية. الاخر شنو كيقول له؟ كيقول له الله يعطينا الموت، الله يعطينا فانا وهادي. ما جبت له الحساب، ضربتي لي خويا، ضربتي الراس وليدي وكذا. قال لي شنو قال لي الاخر؟ قال لي اخي عزيز، ملي قال لي قلت له غير زيد كثير، قال له حتى 340 في الساعة. قال بعد المرات قلت له لا ولا غير حسبني دهشرت. ما عليناش. قال لك وصلنا على خير وبخير للحومه، وصلوا على خير وبخير للحومه. الاخر خصو غير يمشي بحالاته، حيت سيرمي وكذا مع وقع المشكل مع خوه وهادي، وخو الاخر مات في الحبس باش ما كيبغيوش بنادم الصداع. فهمتي كيف كيقول والله ما نخسر الفلوس نمشي بحالاتي، وغدا غينوض غيمشي غيدير الريالات، حيت راه كيتيق في راسو، يعني عارف راسو غدا يمشي يخدم. هادشي كنقول لكم القصة راه شحال هادي، قصة قديمة هادي، غير باش يعرف بنادم شنو خصو يدير. باش انا كندير لكم هاد الفيديوهات راه والله عبره باش يفهم بنادم ويعرف راه العيب فريه والتباز مع هذا ومع هذا ومع هذا، وتا رزق الناس كيخرج في البشر. ما عليناش. قال لي خاي عزيز وصلنا للحومه، سطار الموتور، نزل جوج قرعات حداه في الشاكوش. قال لي انا حمار. قلت له علاش؟ قال لي ما خصنيش نقول له راه يسعد مساك، تهلا في راسك، خصني نقول له انا جاي كدا ونطق طق طق وندخل بحالي. قال له تهلا راه يسعد مساك، ضرب يديه الجيب. قال لي جبد ورقة ديال 10 100 درهم، قال له هاك شربت جوج قرعات ولا 3 شبكات الكار ولا شي لعيبة، بغا يطبق مع الرجل. الاخر قال له واش انا كنسعاك وكذا كيضحك، بقى كيخسر مع الهضرة. خو مسكين سيلمي. قال له المهم تمنصر منو تم غادي. قال لي جلس في باب الدرب، جلس في باب الدرب ديالهم اللي غيمشي شوية شي ربع ساعة. قال لي كنشوف 3 جايين الشفاري. قال لي خاي عزيز، قال لي كندخل لواحد الدرب، دخلت لواحد الدار، فتح عليه الباب، طلع لواحد السطح، بقى عليه الاخرين هو الدائرة ود الفاعل. راك ما عارف السب، انا ما بغيتش نخسر الهضرة، الناس كيتفرجوا بوليداتهم والعائلات وهادي، هو ندير لامك كدا هادي هادي هادي، عاد مني بعد مني. المهم ما عليناش. قاسم مسكين مسطح السطح، دخل بحالته لدارهم، قال اللهم دخل بحالي الناس ورزق معاهم شي كارثة ولا هادي. فعلا دخل بحالو ناس. غدا فاق كريه. قال لي فقت مع شي 6 خاي عزيز، طلع قال لي طلعت لافين. قال لي طلعت لافين، قال لي مشيت جبت 10 الحبات البيره، ملي قال لك فتحت بافيا جاب 10 الحبات البيره. قال لي بقيت كندك اخاي عزيز، بان لي واحد بنادم دار معاه الكراج تا هو خديدير، فين ابراهيم فين ابراهيم، ها الزرامات عليك عيطوا غير ابراهيم ابراهيم، ما كلش عيطوا سميتها دريس ولا علال ولا عزيز ولا واش كتبقى تتكلم غير ابراهيم. لا فين؟ قال له راني غير الحبيبات وهادي وهادي راني كنضمها. قال له كنحيد التشاش ديال البارح. مشيت جلس حدايا. قال له الاخر طرق. مشاو لواحد البليصه، زادو الشراب، جلسو حدا واحد العوينة كيجلسو فيها اكثرية صحاب البلاكه والبانديه، كيتعاود معاه. حيت الاخر دار معاه الحبس وكيعرف حتى هذاك اللي وقع معاه المشكل البارح في الليل، حيت داك صاحبنا اللي قلت لكم ضرب خويا هذاك، ضربو الراس وضربو اليدين. ما عليناش. بقاو جالسين كيبركاو، بداو الجنب على الاخر. قال له مالك مغير؟ قال له اخاي فلان اشنو وقع لي البارح، واشنو وقع لي واشنو وقع لي واشنو وقع لي. فهمت؟ عاود له القصة اللي وقعت له البارح بالليل. قال له راه مشيت كدا، صاحبنا رابح صربناه وهادي وهادي كدا سبناه، مشاو جاو 3 مع المساطر. ما عليناش. بقاو جالسين كيبركو طراق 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 طراق، تسالى الشراب. قال له داك صاحبنا، قال له واش نزيدو؟ الاخر ها وقع له المشكل، قال ما خصنيش نهود لايخ، ما ربما يخرج شوية الاخر ضاربو ولا هو عاوتاني غادي بلا والدين. هبط بحالاته، هبط معاه قرعه وهبط دخل باب الدرب ديالهم، مشى جاب شفرة دارها هنايا وجلس. هاد الشنيه باب الدرب ديالهم وجلس كيشرب، جالس على اساس راه عارف بحال دابا الاخر لابس الصلاة راه فلان جالس تمايا. وقع اللي كيبغيو يدبروا على الرجال، اللي كيبغيو الروح طيح. اما انا بحال دابا كنت ذاك الوقت نشوفو وكذا، خايف ولا يسولني ولا هذا، نقول له ما شفتو ما والو، حشوهم ما انتم غير صحاب وهادي وهادي. كطفي الغضب، مشيت كتزيد تشعل العافية. بقى جالس كنت جالس اخي بوزي كطرح، قال لي كنشوفهم داخلين زبانيه. قال لي اخي عز الزمان، قال لي جبدت داك الشفرة هز الشليه علاش كان جالس، زاد واحد باب الطرقه كيتشاي معاه، ما عندوش، قال لي ما عندوش كي غيديروا يدخلوا هما كاملين، الدرب ضيق. طرق طرق طرق، وليت ماشاريا تحشيت واحد باب الدار وزدحتها، زدحها طلع واحد السطح. قال له سير بيها راسك، بعدو مني بعدو مني، ياك ندير معاكم غير مزيان. كان يقول له انت داير العيب كذا، كيعرف من كيسب. الاخر مسكين داك الشفرت كيقول سير بيها حالاتكم، غتدبروا عليا، غنقتل شي واحد فيكم، تقتلوني ولادي ولادي ولادي. المهم ما عليناش، مشاو بحالاتهم، مشاو بحالاتهم. واحد الساعة ولا هو ولا تم جاي ولا بغا يسوي الشليوه باش قال لي غنبربط بحالي، تما جاي قال لي انا فكلت بحالي. وخت الدريري هذا اللي قلت لكم كيتحاماو فيه هذا الشيء، خرجت بقات على الاخر اوليدي وراه خوك وراه هادي وراه الاخر، خسر حداها الهضرة. قال لها نقبض مو ندير له كذا والدائره والفعله ودادي ودادي ودادي. الله، شنو خصو الاخر يدير؟ خصو يخرج يجمع لهم يقطع لهم، كني ما خرجش. جات داك اختو حيدت الدرة قالت له سير الله يعطيك شي قصيدة هكا، هو كيعاودها لي فمو حيت انا ما كنتش معاهم على ما قال لي هو، قليت كيقع على رقبته حيت انا ما شفتش وما كنتش. وهاد القصة عاد قالها لي غير البارح، قال لي راه قديم اخي عز عاود عليا. اختي واحد الدرة قالت له الله يعطيك شي قصيدة لداك خونا. المهم بقى كيسب الاخر ما خرج قال بحال. قال لي اخي عزيز ما شحال دازت السيمانة ولا هذيك، ما بقيتش كنبان تما، قال على حساب المشاكل راك عارف. هو فاش كان كيكون كيشرب قبل ما يوقع له المشكل مع ولادي ديما الاخر كيعيط لواحد عشيره مثلا هو في الخلا حتى كيتم جاي داك بنادم. قال لي باش عرفنا حنا جالسين تما، كيجلس الاخر خصاي مع كيمشي راكم عارفين بالمزرعه كيمشي كيجيب الخير، كيقول هانيه هذا مسكين شبعان حبس، هانيه عاد خاص نروح، هانيه هانيه سكروا تما كيتلقى. الاخرين كيحسبوها عياقه وكيحسبوها تكومين، فهمتي تكومين زعما كيخاف منه، والاخر كيجيب صاحبو العشرانه عارفين. ما هو خصو في الاول ملي قال لك نشرب لك جوج ما تسكرناش على الخارج من الحبس، قول له لا انا جوج قراص نشربهم بوحدي، وقع لي مع خوك المشكل ما نمشيش نجلس معاك. هنا خص بنادم يخدم عقله ويكون كيفهم وكيعرف. اما ملي قال لك والاخر خصو قال له هاني نسى داك الشيء، نسى داك الفيلم اللي وقع له واشني واشني، حيت خد داك خونا اللي مضرب مسكين حتى هو كان مات الله يرحمه ويوسع عليه، ما تموت الله اذكروا امواتكم بالخير. انا كنقول لكم بحال دابا قصة كي واقعه، شوف القصة كي غتمشي اخوتي. قال لي نقول لك اخي عزيز السيمانة، المهم على ما قال هو، قال لك داك خونا كيدير قصيدة بالموتور كيموت. قال لي تسمعت الاخبار اخي عز، قال لي راه دار قصيدة هكا، قال لي مسكين دار قصيدة ومات. قلت له اذكر امواتكم، قال لي الله يسامح له دنيا واخير. قال لي غير الشراب والتكوريد بنادم. وانا راك عارف اخي عزيز، قال لي واش غيجيو ثلاثة ولا اربعة يتحاماو فيك واش شنو دير؟ راه قال لي غيزمتهم ضرب وفيه هذه. قال لي كنسلك راك عارف واش تم طالع لا في الدور ولا غطلع في الفرفار الدور. طالع في الفرفار مقصور القمقوم كل هذا غيدير فيك بنادم هكا يعرفك باندي، يعرفك شفار. قال لي ما كنجبد الشفرة ما كنجبد موس، ما قال لك عاد الخدمة ديالي خي، قال لك ندوز معايا اخي عزيز وكتعرفني. قلت له راني كنعرفك اخاي وخصيم وبخير وهادي وهادي وهادي. انا وياه في القهوة كنتعاود. من بعد قال لي والله الا عز عليا اخاي عزيز، عز عليا. قال لي كنت كنود للحومه، قال لي كنبقى صاحبي، قال لي ندمت اللي جات اختي وهضرت مع ديك الهضرة، كلشي ولا كيتلاقى كيقول له راه السباب كذا، هي الهضرة ديال اختك اللي قالت له الشكوى، قال له راسي الله يعطيك الصيده، زعما الدعاوي ديالها ولا داك الشيء راه مكتب له الله، كتب له الله غيموت داك الموت، قتل كيف قدر. انا غير كنبين لكم كيفاش الفيلم، كيفاش كيكون بنادم وكي كيولي، حيت الاخر تا هو دار مسكين ضرب روح. شفتو كيفاش دار اللي مات، تا هو كان خرج على واحد الروح، الله يغفر له ويغفر لنا أمة سيدنا محمد أجمعين. أنا كنبين لكم شنو قال لي داك صاحبنا، قال لي عايز كنتفرج فيك راك خويا، وقلت له دابا شنو كدير؟ قال لي راك عارفني اخويا عايز. قال لي تزواج، درت وليداتي، ساليت. قال لي دابا اخويا عزيز، قال لي رياض الحرام ما ناكلوش، رياض الحرام قال لي ما نديرش. قال لي كنصور ديك 4000 3000 في النهار. قال لي كل نهار ورزقو. قلت له واش من احسن، واش هاد البركة اللي كتصور ولا داك المليون ولا 900 ولا 800 اللي كنتي كتدي كل نهار؟ قال لي داك الفلوس اللي كنت كدي شحال هادي، قال لي ما كنتش عارف راه الحرام كيخرج في بنادم والدعاوي كيخرج. قال لي الشيء هاد 3000 دابا اللي كنصور ولا 4000 ولا 5000 ولا 100 درهم قال لي في النهار، قال لي كنصرف على وليداتي، قال لي ودرس داري، قال لي عندي بنتي كتقرا وعندي وليداتي، قال لي وبخير. قال لي حيت ما كتبعني عليا حتى واحد. قال لي كنت الا بغيت نهود للمدينة قال لي خصني الفيزا، ولا هودت غير للمدينة قال لي شكلوني. قال لي دابا كنتم دايز في المدينة هز راسي brigade touriste كتشوفني، قال لي البوليس كذا حيت عارفيني ساليت. قال لي وكيتلاقاوني في la ville خدام على راسي، خدام بحال رسول الله بالكراريسه ديالو كيبوقر بيا. قال لي كيقولوا لي هكا عجبتينا فلان، لا دابا وليتي بخير، وليتي راجل، وليتي هادي، شحال هادي ما مشيتي للحج؟ كيقول لهم مده شحال هادي مشيت للحج؟ قال لي انت بخير. وحسن قال لهم ساعة ساعة في الحبس وهادي. قالوا له من حسن هكا. قال لي هو عاود لي هادي ال brigade، قالت له ال brigade من حسن، واش هاد الخديمه اللي حنا كنتلاقاو وكنسلموا عليك، ولا السرقة فين ما تشوفنا تهرب، ولا هادي، ولا وقع لك مشاكل دبازو؟ شو قال له كي داير دابا تنقيقي بخير، هضرنا معاك، قلنا لك شي راكار، قلنا حنا كنعرفو وراه كنشوفو. قالوا له شتي باش كتعشى انت؟ حنا في الصباح كنفطرو، حيت هما عندهم اي واحد فهمتي كيوصلوا الاخبار ديالو، واخا حنا كنكونوا ناعسين هما ما كينعسوش، بس كيخدموا، كيدوروا، فهمتي كيفاش؟ من هنا لهنا بغات تصطافيك لهذا لهاد الدائرة لهادي هادي، وإلا مشيتي تمشي شي كيجي مور بنادم، فهمتي كيفاش؟ قال لي اخاي عزيز، قال لي والله الا بغيت بقاو كيهضروا معايا، قال لي كنت كنشوف، قال لي على رقبتي، قال لي قال لي صحابي غيجيو يديروا لي شي محاولة ولا هادي ولا هادي. قلت له انت يا وزير خدام على راسك يدير لك محاولة من غيتعذب عليك. قال لي راك عارف اخي عزيز ماشي بحال شحال هادي، شحال كنت تما غير المدينة كيشكلوني، كيلقاوني غير في الطوبيس في الفرفار، قال لي في الفرفار طالع كنبداو كيشكلوه. قال شحال من خطره داروا لي محاولة وانا ما ناوي لا نسرق لا والو. قال لي غير غادي اخي عزيز، قال لي عندي الباكيه، قال لي عندي الباكيه، قال لي كيتشكلوني وكيديروا لي المحاولة كنمشي ل4 شهور 6 شهور للحبس. قلت له هادشي شحال هادي ملي كنتي كلايطي، ملي كنتي كتسرق، زعما شنو هي كلايطي؟ هي باندي البايبي. قلت له وصاحبنا وكذا واحد السمية جبت له ديال واحد البانديه كانوا كيدوروا كاملين. قال لي خاي عزيز كنتلاقاهم، قال لي كنتلاقاهم مبهدلين، قال لي كنتلاقاهم عرفتي، قال لي اللي كيلبس في الزنقة كل واحد شنو كيدير، قال لي بالشعر، قال لي اللي كنلقى كيشم السيليسيون. قلت له انت دابا بخير اخاي فلان. قلت له شنو وقع لك؟ شو فين كنتي غطيح؟ شو السبب ديال هاد الشيء باش تولي للطريق؟ شنو هو؟ راه شوف الله سبحانه وتعالى كيسبب كيف الخير. الله سبحانه وتعالى ما كيقولكش سير دير شي حاجة اللي قبيحة، فاهم؟ كيقول لك كتمشي كضرب وجهه ولا كتمشي يطيح بشي سطح يتلاح، كيقول لك راه مكتب لنا الله داكشي، ربي ما كيكتبلكش الحاجة القبيحة. استغفر الله العظيم. الله ما كيقولكش سير سرق، ربي ما كيقولكش سير سكر، ربي ما كيقولكش دير هذاك الزقه ولا تعدى على هذاك ولا شي ولا دير هذا تليفون ولا دير هذا كاس ديال. الله سبحانه وتعالى كيقول لك سير تخدم على راسك، خدم تسبب يا عبدي وانا نعينك. نوض في الصباح قول يا بسم الله يا فتح يا رزاق المسير الارزاق، الله يبعد علينا شر الخلق، وكتسمى غادي وتجيب طريقه الخبز حداك. قال لي والله الا خاي عاز، قال لي شي ملي كنعس، قال لي كنحط راسي هكا على الخديه، قال لي كنعس مرتاح، قال لي الماكلة كناكلها حدا وليداتي، قال لي فوق الشبعه، قال لي وكنجلس وكنحط الباكيه ديالي الكارو، قال لي خاي عزيز، قال لي مسكين وجالس تفرج حدا وليداتي وبخير. قلت له حسن ما كراك في الكراج، قلت له هاد الملاقي اللي تلاقينا دابا وكنتقهوا وهادي هي اللي كنا كندوزو في الحبس، واخا قلت له كان الخير وهادي وهادي، وعقلتي فين كنا في داك الشامبري، وعقلتي ديك الخطرة قمرنا مع فلان مع فلان، كيبقى يضحك. قال لي اخي عادي. قلت له واش هاد الكليسه حنا كنشربو جوج قهيوات واش مزيانه ولا ما مزياناش؟ قال لي مزيانه. قال لي انا كنتفرج فيك اخي عزيز وكيعجبوني الفيديوهات ديالك. قلت له شوف انا هذاك الفيديو اللي كندير هذوك غير ميساجات، كنوصلوا الميساجات لهاد الشباب اللي طالع باش ما يطيحش في اللي طحنا فيه حنا وانت والاخر والاخر والاخر. شحال من واحد مسكين قلت له ضرب معنا الحبس، فين راه دابا؟ كاين اللي حماق، قال لي كاين اخي، كاين اللي مات، كاين اللي انتحر، كل واحد شنو يوقع له. كاين اللي دبر خدم على راسو وعرف يدير وبعد من المشاكل ما يبغيش يمشي للحبس، ودار وليداتو وتنقى في عقلو، تنقى في حالته، كيمشي كيجلس مع ناس شخصية بخير. هذه قال لي والله الا كنجلس اخي عاصم في القهوة، هو قال لي في القهوة في لافيل، قال لي كنحط القهوة ديالي البكيه ديالي الكارو وكندير رجل على رجل وكنبقى نشوف في عباد الله. قلت له كون كنتي مازال كتخدم ديك الخدمة غتجلس في القهوة في لافيل؟ قال لي لا يا عزيز، قال لي كنت كنخدم الخدمة غنشوف ال brigade وغنسلم عليهم وغنتعاون معاهم. قال لي نهار كنت كنشوفهم، قال لي كنت كنهرب كنمشي غير للخلا نجلس. قلت له علاش كنت كتمشي للخلا؟ حيت هذاك رزق الناس كنت كتزديه. قال لي vrai اخي عزيز ما كيكون recherche ولا هادي وهادي، كيهضر هضره ديال ولاد الناس. شو مسكين على قصة جبد لي ها كيفاش. قال لي خاي عزيز كان وقع لي مع المشكل مع خوت ضربوا يديه والراسه مشى للحبس وهذا، عارفين الحسابات، حيت شحال هادي الحسابات شحال هادي راه ما كانوش كيتفراو. ملي كان عين قادوس مفتوح، حيت عين قادوس راه تصر بزاف المساجين، تصر بزاف ديال عباد الله. شحال من واحد تصرا، علاش؟ كيدخل كيلقى ولاد حومتو، كيدخل كيلقى ولاد حومتو كينعس معاهم في بليصه، واكل شارب مكيف الحشيش، الشراب كان، التلفازه، الصيد، التليفون، تهضر. كي غيدير بنادم ما يخرجش ويتصر، كي غيدير بنادم ما يخرج ويشفرا ويضرب فلان ولا يسكر مع بنادم فلان ويبدا يقسمو ولا يمشي يكريسي ولا هادي. داكشي كان شحال هادي. دابا لا، دابا ما عقل عليك لا احمد في الحبس لا محمد. عرفتوش علاش؟ حيت لقيت الماكلة ني ما كتدخلش، الحوايج شهر للشهر، الشرط ما كاينش في الحبس، الراعيه ما كايناش، الطاقية ما كايناش، الكاسكيط ما كاينش. يدخلوا لك والديك كيقيدوا لك في الباب البول 10000 ولا هذا، كيعطيوك ورقة بحال ديال الطوبيس فيها 500 درهم ولا 600 درهم، وكتجلس كتساود مع والديك ربع ساعة، نوض الله يعاون، سير حتى السيمانة الجاية ولا من 15 يوم. علاش غتقدك ديك 500 درهم الا خديتي طرز الكارو ب 5600 ولا 5400، تبقى ديك 4000 وشوية، شنو غتشري؟ كان خاد الحليب ب 720، قرعه ديال الزيت اللي ضرب 12%، نجم ها هي في البلاصة، وكتدخل ورزقك عندك، وكتدخل كتبقى كتسنى فوقاش غيجيبوا لك السخره ديالك. الدجاج كيعطيو لك هما، اللحم كيعطيو لك هما، هكذا هذه الصوبه. هاك شحال قلت لكم راه القادوس راه تصر بزاف ديال الناس، تصر بزاف ديال الناس، ولكن عجبتني دابا، شوف على رقبتي اخوتي، اللي عجبني دابا هاد الحبس هذا، اش عجبني؟ كيزير بنادم، لان كيضرب غير 4 شهور 6 شهور كيخرج كيقول لك انا خاي الحبس ولا فريا، ما نوليش نمشي للحبس، ما نوليش نسرق، ما نوليش نتعدى. دابا راه اللي قبضوه على تليفون واحد كيعطيو 10 سنين تيدوز المونديال ديال 2030 عاد يطلقوه. شنو كنبين لكم؟ شو راه قصة حكالي مسكين كي دايرة، قصة ديال يلا غير تلاقينا صدفة، فين اخي عزيز بخير لاباس، نشربوا شي قهوة، قلت له مرحبا عادي يلا نجلسوا في القهوة، صافي ما كاين ما يدار، غير طالقه السناقه، درت شو عندي عندك عقدتي على كذا. قال لي خاي عزيز انا واحد القويصه عاودها، قلت له علاش لا اخي؟ بقى مسكين غادي كيعاود لي هادي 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 هادي، قال لي دابا انا بخير اخي عادي، انا بخير. قال لي درت وليداتي، درت داري، كنخدم على راسي في الحلال يا رسول الله. قال لي شنو خصني؟ قلت له دابا عاد عقدتي. قال لي عرفتي شكون اللي تصرى؟ هو بفمو قال لي، قال لي الحبس شحال هادي، قال لي شحال الحبس ضرب لعلو ما خلى ما ضرب الرشيديه حتى هو شبع حبس، فهمت؟ ناس تازه وطيطه بوعرفه خريفره ما خلى حتى حبس ما ضرب، راه ضرب هو كبر مني، ضرب حبس صغير حتى هو، ولكني مني بنادم شاف داك الطريق ما مسلكاش ما مخرجاش فيها غير العذاب، العذاب الوالدين والعذاب البنادم، حيت كدي داك الفلوس خصو على مسكرش هذا ولا هذا ولا هذا، ها ولاو في الحسابات. ملي كيجيب الشراب ويحط الشراب ويحط الخير ويحط كلشي ويحط كلشي، ملي كيسكر بنادم قال لك كيفو ينشط عليك، ملي كيسكر بنادم كيولي يبغي يلعبها عليه، فهمتوا كيفاش؟ هو كان سيلمي، لان كيبغيش المشكل، كيقول راه مشي في حالاتي، علاش غندابز نبعد من المشكل، كيقول غدا نمشي نخدم، غدا نبقى. وفعلا حيت انا وياه هضرنا شحال هادي وكنا كنعرفوا هاد الشيء كلشي، ولكن ديك الطريق كلها ما صالحاش. انا قلتها لكم، سمعوا على قويصه، عاودت لكم كي داير، عاودها لي بنادم غير البارح، غير البارح عاودها لي، عاودتها لكم اليوم. قال لي رجع الله اخي عايز الماء، عاود لاش لا؟ قلت له خويا حبيبي، وكابر معنا في الحبس حتى هو، وخصام ديالو ماشي ديالو حتى هو، كان كيجيو عند والدي كيخليه العقب الراجل عند والدي توصل للكار يعطيني هذا يعطيني هذا، ومسمار حتى هو كيكمر الحشيش، المهم كيعرف يراوغ، فهمتي، كيعرف يراوغ ومورق معروف، موظفة كاملين كيعرفوه، المساجن كاملين كيعرفوه، فاس كلشي كيعرفوه، خارج فاس المجاوق اللي كيمشي لهم كلشي كيعرفوه، كيعرفوه البيبيه، شنو هما البيبيه، هما البنديه، الرواقله، شي كيجلس معاه شي. وتا الحبس، الحبس القديم راه كيلاقيك مع الابطال، كان كيلاقيك مع الرجال، ما يغدركش بنادم، شربتي مع الطعام بحال خوك، سميتك كتسم بنادم غادي transfert ولا هذا كيجبدو السلعة كيبقاو يعمروا له في ليزار هاز، واخا بنادم كيجيو لعندو ولا ما كيجيوش، وكتلقى بنادم اكس بالنيكس وغادي transfert صاك فيه التواشي والكار وهادي، صاك فيه البياس فيه ما يلبس وهادي، 16 كاشه ولا 15 كاشه ولا 3 ليزور تيد العالم كلشي من عند المساجن، شي كيحن على شي. دابا شعله وحده في البيت، السيمانة كيعطيوك بريكه، كتعطي عليها حليب عاد كيعطيوك بريكه، ها ولا مشات لك ليها الحجرة كتولي خصك تعيط للسيرو الاخر، شحال من اخي معاك هاد الكويره، ها هنا خص بنادم يعرف الحبس شحال هادي راه ماشي هو ديال دابا. سمعتو على قويصه خوتي، سمعتوني يا ولاد الجريمة، بنات الجريمة اللي ما مابونيش يدخل يتابونا مع خوكم بوزي، بلا ما تنساوش تسالي ميسات commentaire زوينة القبيح، ما عندناش المشكل. وراكم عارفين القصص العبرة، وعدوك ما تبغيو لا مرض ولا حبس. نبداو القصة ديال خوتي، قصة فريدة من نوعها داخل السجن قديم، كنعاود لكم داكشي حي قديم. قصة وقعت في قلب عين قالوس، المهم ما عليناش، قديم دار عندها صار مع 20 سنة. المهم واحد النهار كنت ديك الساعة في 11 ديال التوبة 2002، راني عاقل، finale ديال كاس العالم ديال المانيا والبرازيل 11. كان واقف واحد الدريري، ولا كان واقف واحد الدريري، جوج قال chambre وشاف chambre. كان ديك الساعة محكوم 3 شهور على السرقة، راكم عارفين العقل الصغار، ما نكذبش عليكم، ماشي نقول لكم راه واعر. 3 شهور على السرقة. كنت انا وواحد ودمونسيفي، كنا ديك الساعة الزرمه. 3 شهور هو quartier عرب وانا في 11 ديال التوبة. ما علينا شي سويمينه الله. المهم راكم عارفين بحالي عاد جديد سويمينه، راه بحال كينفض بنادم جناحو كي طلع عندي ولد منسيفي مسمار، هو قرد التقدة ديالي جدر جن. طلع عندي انا الجريمة، قلت له بخير لاباس ياك لاباس. انا غير مع دابا شو صرفتو وحسبتو، قلت له ياك لاباس. قال لي كمش. قلت له شنو عندك كمش؟ قال لي كمش كان كمش. قال لي 50 غرام. 50 غرام بالحشيش. قلت له غادي الصفر. قال منين جبتيها با؟ قال لي سكت. قال لي رديتها لفلان، ديتها له من بلايصه. شاف شامبري كان معاه هو مسمار، وهادي وداك الدري الجريمة ديالو هو قرد، كيبحث كيحفر كيكرر كيصرف السيف في العبس، قرد كيما كنقولوا قرد بالليكات. قال لي رد اخي عز عندك ما تبينها ما والو خليها. قلت له ما ربما تضرب شي لافاي ولا شي حاجة ولا يقني شي واحد عليا في ال chambre، يقني عليك بنادم ترصدها يجي يديها. قلت له سقف. قال لي غير خليها اخي عز. قال لي ما علينا شديتها درتها كدا، بقيت كان هذا الموظف كانت السارة وعندي عندك فرقت ديك الساعة، فرقت الصوبه. دخلنا لا سياسة، دخلنا بس كنقول فينا نديرها. دريري شاف chambre ولد المدينة، خصايم وظريف وراجل تا هو ولد الحساب، وفايتين سرقنا انا وياه في السيفي وكنا كنسكرو انا وياه كاملين عنده. قلت له بغينا نرصد واحد اللعيبة. قال لي شنو هي خايت؟ قال لي انت ما كتخرج لا الزيارة لا والو. قلت له ما نكذبش عليك، تاع الشيري وبحال خاي ها كيفاش، بينت له طق طق السلام عليكم. قلت له راه ولد مونتيفي، راه طلع لي واحد خميسين وراه غير كالطها سارقها الفلان، خصني فين الردمه راك عارف. الا مشات يقول لك ما يثيقش بيا، يقول لك راه بعتيها وهادي وهادي، ونقول فيا ما ناولوها. اي حاجة خصك بعيد تقراها ماشي غير قريب صافي. عطاك الصحة خليها عندكم المونتيف. ديروا مثلا دخلت لل chambre خبعتها، قنع عليك شي واحد خرجتي تسالى معنا، كنخرج كي كيتحلوا كنخرج كندخل حتى للتالي د لابي خلاص راك عارف. كنخرج كنقمر كنبيع الليبر وكنفرق الصوبه التمشغيل، فهمتو كيف؟ كندخل حتى لافن يزاك شي واحد يديها يبيعها. قال لي خاي عزيز اشنو غدير؟ خليتها يتحلوا خليها عندك، خليتها يتحلوا في الاسياس. ملي خرج بنادم قال لي ما تخرجش، خليتها يخرجوا من ال cour. ديك الساعة خبعوه انا وياك. قال لي على عيني باش عارف. قال لي باش ربما تمشي تقول راه مشات لك ولا شي حاجة ولا تصراخ ولا شي حاجة، غنعرفها غير انت وانا والله سبحانه وتعالى. قلت له مشات. اسمع، كبتنا الميسه في القنص القنيات ديالو، كبتنا الميسه. ديك الساعة كنا كنكريو التلفازه، باش يعرف بنادم الحبس كي كان. كنا كنكريو التلفازه ديال 14 كحل ابيض، كحل ابيض مرة ال couleur كل مرة بشحال، 1000 ريال في السيمانة مثلا. من الجمعة للجمعة خصك تعطي 1000 ريال. لمن الله يرحمه ويوسع عليه، كان حباس قديم كندري كان كينعس في quartier فرانسيس كيصوب التلافز، كانت عنده 10 سنين وسمار جدار كي على ما الساعة التلافز عنده 7 كيكري لهذا ولا هذا ولا كتكريها من عندهم السيمانة كتعطيه 1000 ريال. ديك 1000 ريال كيديروا نجمعوها، مش عارف بنادم الحبس كي كان شحال هادي، عكس دابا راه ني كان شحال هادي ملي كيخرج من الزيارة كيكري بحال دابا بين 50 ولا 60 في البيت اللي كيتم داخل كيعطي جوج فيتشات بحال ديك الوراق ديال الطوبيس كيمكن ب 50 ريال. وبعد خرج الزيارة كيعطي، ملي كيخرج الزيارة راك عارف ما كيعطي ما والو، كيزيد شاف chambre كيكمل ما عنده باش كلشي كيتفرج. غير التلفاز شنو دايرين لها شو تحبات وتقربين اللي كان MP3. مخرجين لها الخيوط سميتو ملاقين مع الباف MP3 ولا سميتو ولا Walkman كويسيطات والماس نيكول لا فيلمات لا هذا. شربنا من الموسيقى ولا ضحك عليها كيكمي هنا كيكمي ميسا شابكه. المهم خرجوا بقى سلاويه. جا شاف كارتي قال لي بوزا ما خرجت. قلت له انا خرجت دابا، قلت له راك عارف، قلت له راه كندير واحد اللعيبة انا وهذا. ضرب الساروس وفسح. قال علاش من اللعيبة؟ انا كنعوض هاد القنيات ديال ما قلنا لكوش كنعوض هذا ونزمتو ما كاينش اللي غيعرف يزمت مع هو عنده القنت شاف شامبري وانا حداه ثاني قنت. طرح حنا غنشاركوهم شي مع شي. قال لي صافي، قال لي ما تعطاش ولا؟ قال لي قلت له غيخلي الكريه محلولة. قال لي لا، قلت له لا غيخليها. شاف كارطي ما يصرفش، بغا يركل الكريه. قلت له لا، قال لي باش ما يدخل تا واحد. قلت له غير ما غيدخل علينا تا واحد، يخلي حنا نصوبوه. طراق صوبنا الكويشات انا وياه، زمتنا القنت وثاني قنت شركناه ولا كبير نعسو بيه 4 عباد الله نعسو يمشي شركناه. درتو اللعيبة طراق طلع عليتو جلس هنا قرنت جلس هنايا طلعت انا عليتو ديك هكا طلع الهودج. الهودج كاين واحد الحفيره هو قديم دار شي 7 شهور تما حفرها طراق دارها دار عليها واحد الرصيون الصابون صابونه دارها عليا طراق رصيون بحال غطاها. الشاف قال شنو بو ساليت؟ قلت له راه سالينا. مع طرخوت عليا مولاي طرف ما عارف خرج فيها. ديك الساعة كانوا جابوا الفرماج العشية كتفرق على كيجيبوا الفرماج ما كتفرقش وحده كتفرق بالباكي. كاين 60 هاد الشامبري كتحسب لهم 60 الباكيات كتعطيها chef chambrée ولا garde chambrée كل واحد كيدير حدا. فرقت لهم داكشي. هو عند ولد الجريمة ديالي كارطي عرب. دخلت عنده نيشان، دخلت كندور من هنا مشيت عنده ال chambrée فين بخير لاباس بغيت شي جوج تسالي وشي نسكافيات وهادي. قلت له باش نغمر. جاب لي داك الشيء معاه، جاب لي داك الشيء قدامني. قلت له راه اللعيبة راه ناضيه راه مرصوده. قال لي راه كانت السهرة عليا هنايا. لقيت في داك ال chambrée نوضي الفضيحة هذاك 50 درهم. شاف chambrée كيسب الروينه ومسامر والرواقله ما شاكيش بداك المونتيفي. داك المونتيفي مسمار كيكميش الحشيش، كيكمي غير مرتال كارو ولا بانت له ديما كانت كتبان له برضاخه كيزها كيردمها طرا كيديها تتباع قرن اللي حطيتي حداه بسم الله خلف الله. ما عليناش داكشي كنطلع طلعت داك الحليبه طلعت اللعيبة هادي حطيتهم قنيات. قال لي امضرا شاف شنو. قلت له راه غنعود لعندهم بيل. قلت له راه ترصدت انا وصلت انا وفلان باش ملي غيشد ملي بحال دابا تبرد تهدن السعره على ديك 50 غرام ملي غيجي مورا غنبداو غندي بحال دابا انا نص 25 وشاف chambrée نص 25 وغيدي 25 غرام راه باينة تقسم على 3. حيت ديتي مثلا سرقتي واحد اللعبة عرفتي انا خبعناها راه لابد نديو باي ديالنا منها. ماشي انا مخبعين المونتيف والكارثه وهادي وردموها لك 10 ايام ولا 15 يوم ولا سيمانه تكون جاي موراها. ما عليناش دازت شي 6 ايام نقول لك هكا ولا 5 ايام. طالع بالجمعة الصباح الجمعة تا هو المسمار كنقول لكم جداد المونتيف قلب دابا راه مسكين 10 سنين د الحبس كيطير مع الطيور. الموظفة كيتصاعطوا منه ديما ضرب راسو ديما صور الحامه. يجي لعندي فين الجريمة كاين شي فطور؟ قال لك شاف شنو موجود. دخل على بصح برا خرجوا الدراري لل cour كاع هاد ال cour كاع حيت كيخرجوا الكبار بوحدهم عاد كيخرجوا deuxième PP بوحدهم. كيدخلوا الدراري الكبار كيولي خرجوا deuxième PP باش ما يشاركوش الكبار معاهم. ادخل الاخر chef chambrée برا مجوان هو شعر قوير بس كانت عند كيطلع با عبد الله الساعة كيخدم مع السي كامل. طلع قال الريحة الحشيش هنايا ريحه الحشيش كتم داخل ما chef chambrée. قال جوان كان كميون تاع با عبد الله داخل اش كيدير هذا كينعس كارتي عرفت قال له انا كنكمي راه حشيش لا كمية وكارو. كيتسمع الخواص كيطلع السي كامل واشنو كاين؟ لا راه الجوان. قال له لا الوالد قال له انا كندي جوان قلت له. كمية هذاك عارف، ما كاين واحد كيعرف داك ولد المونتيف، عارف ما كيكمل، ديما كيطلع عندي وفايت واقف تما في 10 وكذا، وديما قال هذا ما كيكمل لا حشيش لا والو، خاطئ مشاكل، هو عارف. المهم ديما واخا كيتم داخل الفريال كاين درهم كذا كيعنى، حيت شحال هذيك الحبس خصك تخلص، ما خلصتيش ما دوزش حبسك. الا كنتي قرب باللي باش كتدبر مثلا بحال دابا انا كنت ني الزيارة ني الطيارة كنخرج، خصني نحفر على راسي درهم باش تعطي chef quartier، تعطي النائب chef quartier، تعطي رئيس المعقل، تعطي سبيل الجنينه، ممكن تدور مع كلشي. الا بغيتي دور في وسط الحبس كامل ويلقاوك كتبرخ وما يقلبوكش، تكون 60,000 ولا مليون ولا ما يديوهالكش، فهمتي كيفاش؟ كيقول لك يا خرج كل مونتير بقى كاين داك هو الكور، هو الكور مع الدريبي بقى كيدور، مشى عندو داك شاف شامبري، انا خلاني ما تفاهمنا، قال لي انت خليك هنا رصد وانا نمشي نهضر معاه باش الا بغى اللعبة ديالو نعطيوها له وصافي. بقاو كيتهاونوا يا طلعوا الدريوليين من الكور، هضروا بيناتهم تفاهموا. انا تا ودمونتي في بحالاته، قال لي تهلا في الجريمة، قلت له تهلا في راسك، هبط بحالات وقف على بيل. دخلنا كويس كرون كتصاوب ديك الساعة، كتسخن سالين، كاين ديك الساعة الفورن والخير، 11 حدا الكوزينة دوزيام بيبي ما كانش عاطينهم الفورنويات. علاش؟ دراري صغار، سواء نحرق بنادم سواء مشعل العافية ما نعرف. الحبس هذا كلها كيلغي بالغاه بزاف من العقل الصغير، يقدر يدير كارثة في وسط البيت، يشعل العافية وما عندوش مشكل. هما كيتمو جايين بواجده، كانوا كيفيكسيو بالعشيه مور لاب، يجيبوا واحد الدريري مسكين طويل وصحيح، ولا شي تقول انا شي 40 عام ولا 50 عام، هو مازال عنده شي 17 ولا 18 عام. خلعوا علينا بيت عامر، زاد جلس ما عنده garde chambre، قال له جلس داك خونا مجتت خبري ما كيعرف لا حد لا محمد، قال له جلس، قال له فاي غنقعد كيزق دافع garde chambre، كينطق خونا ضربه وحده طراق داك الخبر، اذا garde chambre داه تحيا ولا ما كاينوض. كنوض انا نوض chef chambre، نوض الدريولين، قلت لها مسكين الله يسمح لنا من دكداه، عندي عندك عندي عندك الشركات بالهذا chef quartier جلس جلس كل جلس بلاص، شنو واقع شنو كاين هنا؟ عاد garde chambre كيدور معاه، chef chambre كيعطي، انا كنعطي الدريولين اللي كيخرجوا الزيارة من الزواري كاين شدو شدنا فيه هذا. عاد جا كمل شي ربع ساعة، قال له جلس جلس مع خوتك، ما بغاش ما تزرب عليه، زرب عليه. حنا نضنا كنفرقوا، بقاو كيدابزو بيناتهم. الخبرة كيعطي ديما عنده واحد السيرفس طرح دبابز لهنايا chef quartier، لا دخل موسيقتو التسعود داك الخبرة. المهم انا جالس تقلب داك الشيء، تقلب داك عاد ولا هو ما تصاوب داك هو على صوب ما تصوب، صبط البلا بالليزار كارثة. قال لي راه ملي غي ينعس بنادم ونفيقك، قال لي باش نجبدو الصخرة ديالو. قلت له شنو قال لك؟ قال لي راه قال لي خاي بوزي في الصباح نهبطها له، قال لي هو غيهبطها له. وهاد هضرت معاه، قال لي انا غندي وانا وياك 25 درهم، هو غنهبط له 25. قلت له هضرتي معاه؟ قال لي هضرت معاه. قلت له صافي. المهم هنا نعمي الساعة عندي قينه قصاري، يا طيح الراس طيح اللي نعس بقيت انا وياه و garde chambre واحد جوج دريوليين طلع حتى واحد ما يقد لا يصوب ولا يعطيها له ولا والو. الزيت انا عاوتاني اللعيبة طرق واحد الصيقه كيجبد الصخرة تركها في النص، هي تركها قسمها قسم ديك الخميسي ولا عاوتاني بميكا طرق جبد البريكه حرقها سقار صدها 25 انا وياه قبضها قسمها سكوتشا بميكا عاوتاني حرق قال لي هادي ياك هادي، قال لي هادي غنرصدوها تنعطيو هو ديالو. قال لي نخرج الساعة عند فلان نضربو معاه بها هكا، قال لي خاي باش ما نتصابناش. قلت له صافي. قال لهم نرقوا له غير نص 25، ولا بغا يدير نقول له كاين نص 25 واحدة اخرى عند بنادم بحال اللي غيغلاقيوه بحال deuxième PP دايرين عليهم هكا. الا لقاو عندك طرف الحشيش قد هكا قتلات الكلاب وما كيديوش للكاش ويفيكتيوك، وانت 7 شهور في البيت. تفيكسا تخلي القلب ديالك وتخلي ال couche ديالك وكيكريدي بنادم وهادي وهادي والخير يمشي بلا مفوندو، ما هو بديدي ما هو بحب الملوك. صافي فعلا في الصباح تحلو، خرج انا كان في الصوبا، خرج الدريويه كيخدموا في الكروه، خرج من الكريه جر الكريه، خرج من الكريه جرها واحد الصاك. يا هادي كيخرج جر الكريه، جر الكريه جا تفرعت الصوبة، حط كاميلتك حتى ما تحط كاميلتك الصوبة، دارت الصوبة فطروا، تحطهم فطور، يعني يفطر اللي كيسخن شي حليب كيصيفطو سخن، كيصيفط شي براد داتي كيطيب، طيبو بيضات صابو كواش المهم كيريقو باش ما كتب الله. فعلا خرجوا للكور الدريوريين، قال لي دخل بوزي جبد ديك اللعيبة، دخل جبد له فهمت الساك دايرو طرا طرا كيسحت كارتي. كان واحد با علاوي في الباب ديال الثوب هذا كتلحف له كتمشي انت طيب غير فيه تشاو سير حتى الصحراء هضر الشمال. هذا كان الحبس اللي موراها كلهم كياكلوا غير يعطيهم كيتغمروا. كيمشي هو عطاه الصخرة ديالو قال له ولا طلع قلت له ناضي، قال لي راه ناضي اخي عاس. تكلف قلت له ديك اللعيبة حتى حنا حيت تمايا النيبر بين واخا كيلقاك الموظف بالنيبر ما يمكنش يراونديك بيل عليك مص النيبر ولا بجوج كتب ليا وريقات ما يقولش هي كتب لي الحشيش، وانا عارف كتبوق غير شنو هو العين البشر ويمشي يصوب لك مع رئيس المعقل، رئيس المعقل كيريح ولا واحد من الغردة والفيكساج. مشى فيها للستة، مشى للستة عند واحد بلا ما نسميه لكم هو بزناس ومسمار. قال له شنو واش كاين نص فان تسان، قال له شحال؟ قال له 25000 فرنك، 5000. قال له غير بنادم، قال له انا قال لي جيب لي فيها 4600 ودبر على راسك ولا ديك 5000 ديك الدويمي بحال دي بوكير الكارو. قال له اللي عنده تاكسر اخذها من عنده. قال له انا نمشي نسول لك ونجي. مشى قال له راه عنده 25. المهم تفاهم معاه قال له عطية 9000، كيمشي معاه دابا بحال غير مسخر ولا عندك قال له عطية 9000. قلت له براك حنا خصنا غير كارو فلوس. قلت له براك هي ما تورقلوش ملي تكون جاي. قلت له تشد عنده اللعيبة راه غيصيفط لك شي واحد يقنع عليك. شنو يقنع عليك؟ يحضيك واش غتجي عندنا ان شاء الله 11 بين بان الكزدومه راه ديالنا. قلت له لا، قلت له ملي تكبر عنده داك الشيء فرن خرج دخل للمصحه. المصحه بلاتي عليك واحد اجي ماشي وحنا ما سابقينش علينا. قلت له فعلا داك الشيء اللي دار مشى عطى الكارطه وهادي حدا حيت كتمشي ل 11 هكا حتى كتجي لهنا كيشاف كارطي هنايا في هاد البلاصة هادي، حط البيرو ديالو 11 حدا جا بعد ما يدخل طراق وانا واقف 11 كارطي باب 11 وفراي واحد الدري ناس كينعس في الساق ندريه كيتعاون معاه كيتسخر له هذاك قاني الاخر فران دار صاحبنا دار اللي شدنا له الساق خرج. المهم بقى كيتسارع تعطال تا جا وقت لابي بقاو كيصفيو قاعد دخل حاجز قاعد تم جاي عاد جاب اللعيبات وجا. قلت له اسمع شنو نقول لك؟ قال لي قلت له راه صاحبنا راه صيفط موراك بنادم راه بقى قاني عليك، راه بقى قاني عليك والهضره اللي قلت لك راه هي اللي كاينه. قلت له باش تعرف وتفهم باش ما يكذبش الصراحة ولا يعرك بها ولا هادي من عند فلان وفلان وتم جايبهم من عندنا لهنايا وتكون فيكسينا وكاين القتلة هاد الكلاب وعاد نديرو موحد. خدا هو الباي ديالو، خديت انا الباي ديالي. مشى شي 4 ايام وداك شاف شامبري ديال اللي وقع له المشكل اللي مشات له 50 طالع كيندس حيت ساق الخبار بان الحشيش في التوبة، الحشيش ما كاينش في التوبة قليله وغير هو اللي ساق الخبار. تم جا عندنا كيقلب زعما بغا شي طريف 6 حباس قديم ومسمار وخرج الدار وغير الجنون وغير القروده. شاف الحباسه القدام راه شي كيتعامل مع شي ماشي كيورق لشي كيقول له منين انا عند من الخديس هذا غير دبرت مثلا وصاحبو كاملين هو وياه في الحبس غيمشي يقول له بغيت شي ربيع. ولا بغيتي ما نكمل حيت الحشيش مقطع، بغيتي ما نكمل يقول له لا راه غير دبرت فيها من عند فلان كذا. فهمتي كيفاش؟ انا بعت راسي من القصة، خالت يعني شاف شامبري ولد المدينه، طلع فعلا جا لعندو قال له شي طريف، قال له راه ما خاطبو خرج واحد نص 25 وراه غير من عند فلان وفلان راه غير تسخر لنا. ها هي بدا غيوقع بحال غيوقع الوعر. هو انا صرفت وحسبت واش انا قاري، جا لا لحظة ولا عارفني ولد مونتيفي الاخر، جا عيط لك chef chambre قال له عند من جبتي داك السخيره؟ انا بغيت شي ربيع ولا شي. قال له ديك السخيره، قال له هذيك 25، قال له دخلتها انا في الزيارة اللي هو chef chambre مسمار، يقول له صافي جاب لي فلان عطاني هذا، قال له دخلتها الزياره بغيت تشكلت عليا السهرة راني مشيت بعتها الفلان، قال جاب 9000 ريال. قال له كي غير جبتيها لي؟ لا عيط له قال له اجي نقول، قال له وجه الله مشيت تكذب عليا، قدر رجع له انت خويا ما ضربين الحبس كامل، انت خويا وعزيز عليا. قال له مشات لي واحد الخميسين انا راه شاك في فلان حيت ولد مونتيفو راه معاك بوزي. قال له لا، حلف له بالله على الكذوب، قال له بان راني انا زعما راه دخلها من الزيارة. جا عندي قال لي نعم، قلت عنده قلت له صاحبي جاي عندنا هنا بحال شحال كنسرقوا، قلت له فين كنعس؟ قلت له جا عيط له المونتيفو، قلت له هذا راه قال لك انت ديتي لي 50 غرام، ديتي شي عطيتيني شي حاجة، كبت السهرة كله كيجبد فروي كيدير الطراق، كنت هاد السهرة خرجوه غرزوه له مالك؟ قال لهم هذا انا سرقت له الحشيش. والله الاخر قال له لا ما قلت ما والو. عاد بقاو الدراري كيرغبوا الحباسه وهذه مصامر، بردت اللعبة. شوف الحبس كي كان تقردين فيه كي داير هذا بنادم غير لا دوز الحبس هنا باش يفهم بنادم ويعرف القويصه. راه الرجولة هي اللي كتخدم. واللي ما مابونيش مع خوكم بوزي دخل يتابونا، ولا ما تنساوش التغيميسه تغمسو غمسو commentaire الزوله القبيح ما عندناش المشكل باش تجي معنا. قالت لك راسكم الفراش اخوكم بوزي ها هو مشى. قبل ما نختمو ديما كنقول لكم اللي مريض الله يشافيه واللي في الحبس دعيو معاه الله يفاجئ عليه اخوتي. تحياتي لكم، تحياتي للمغاربة كاملين داخل الوطن او خارج الوطن. ديما كنقول لكم عاش الملك وينصر سيدنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.